سلام عليكم يا جماعة، أهلا بكم في قناتنا. هنا هتلاقوا محتوى متنوع عن منتجات وتجارب وعروض مميزة. ولو بتحبوا تكتشفوا الجديد وتلاقوا اختيارات عملية بأسعار مناسبة، يبقى أنتم في المكان الصح. بفيديو النهاردة هنتكلم عن أفضل 5 كيبوردات ميكانيكال رخيصة للألعاب في 2025. ده أول اختيار معانا وهو يوجرين 108 كي. الكيبورد ده فول سايز ب 108 زرار كاملين، والكابس مصنوعين من خامة البي بي تي المتينة اللي مش بتلمع ولا تبلى بسرعة. بيجي مع ريد سويتش وصوته ناعم ومريح سواء في الكتابة أو الجيمنج. كمان تصميمه بسيط وأنيق، ومعاه إضاءة إلى إيدي ملونة تخلي شكل المكتب مختلف. الميزة كمان إنه متوافق مع ويندوز وماك من غير أي إعدادات، بلاج اند بلاي وخلاص. يعني لو عايز حاجة عملية ومريحة وبسعر معقول، يوجرين 108 كي اختيار موفق. طب لو عايز حاجة أصغر وخف تاخدها معاك في أي مكان، تعال نشوف اللي بعده. المنتج التاني رويال كلاج ار 65. معانا دلوقتي رويال كلاج ار 65، كيبورد سلكي بوصلة يو اس بي سي، وتصميمه 56% صغير وخفيف عشان ما ياخدش مساحة على المكتب. المفاتيح بجودة عالية وصوتها ناعم، مريحة جدا سواء للكتابة الكتير أو للألعاب. والإضاءة RGB في هتديك لمسة شكلها حلو جدا تقدر تغيرها زي ما تحب. والأجمل إن سعره مناسب جدا مقارنة بالكيبوردات اللي في نفس الفئة. يعني لو عايز كيبورد شيك عملي وصوته مريح، الار 65 اختيار هايل. طيب لو عايز كيبورد فيه كل أوضاع الاتصال وبطارية قوية، يبقى لازم نتكلم عن اللي جاي. المنتج الثالث داريو إيكيه 87 برو. ده الداريو إيكيه 87 برو، كيبورد تنكيلس ب 87 زرار، وبيشتغل بثلاث طرق: يو اس بي سي سلكي، بلوتوث 5.1 و2.4 جيجا هرتز وايرلس. مناسب جدا لو بتستخدم أكتر من جهاز. الميزة الكبيرة إنه جيكست ماونت، فالصوت ناعم ومريح جدا، وكمان السويتشات هاتس وبابل تقدر تبدلها بسهولة. غير كده بيشتغل على ويندوز، ماك وأندرويد، يعني مرونة كاملة. والإضاءة RGB فيه متنوعة، والبطارية 4000 ملي أمبير تدي وقت طويل جدا، وبسعره يعتبر صفقة ممتازة. ولو لسه بتدور على كيبورد احترافي أكتر بخيارات تخصيص واسعة، تعال نشوف اللي بعده. المنتج الرابع ايلوف بي 87. معانا ايلوف بي 87، كيبورد 75% ب 88 زرار، تصميمه مدمج وموفر مساحة. بيشتغل بثلاث طرق: يو اس بي سي، بلوتوث، و2.4 جيجا هرتز. المميز فيه انه جيكسد مع ليف سبينج وطبقات عزل صوت، فالتجربة بتكون ناعمة جدا وصوتها كريمي. السويتشات استر لينير مشحمة مسبقا، وصوتها مريح للأذن. كمان في نوب معدني هوت سوابابل، تقدر تستخدمه للصوت أو تخصصه زي ما تحب عن طريق VIA أو QMK. غير كده في إضاءة RGB، وسعره مناسب جدا بالنسبة للإمكانيات اللي بيقدمها. ونختم مع كيبورد بيجمع بين الشكل الشيك والأداء العملي. المنتج الخامس أولا F75، وده كيبورد 75% ب 80 زرار، مدمج وعملي جدا. بيشتغل بثلاث طرق: سلك USB-C، بلوتوث، و2.4 جيجا هرتز. الميزة الكبيرة فيه إنه جيكسد ديزاين ومعاه 5 طبقات عزل صوت، فإحساس الكتابة ناعم وصوت المفاتيح كريمي. كمان السويتشات هوت سوابابل، وعجلة تحكم ميديا نوب، وإضاءة RGB ب 16.8 مليون لون. البطارية 4000 ملي أمبير تديك استخدام طويل، وكمان بيدعم ويندوز وماك. لو عايز كيبورد راقي وعملي، الأولا F75 هيكون اختيار ممتاز فعلا. وبكده نكون خلصنا مراجعتنا لأفضل 5 كيبوردات ميكانيكال في 2025. قولوا لي تحت في الكومنتات إيه أكتر كيبورد شدكم، ولو حابين تشوفوا مقارنات أكتر بين منتجات تانية، ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة. أشوفكم في الفيديو الجاي بإذن الله. سبتلكوا روابط للشراء في صندوق وصف الفيديو.